ناخذ يمك شرشوحه ونقلعه من هون. بنتي انت شو عملتي؟ مرت اخي اسفه اسفه، طولي بالك. طولي بالك حبيبتي، طولي بالك، ما صار شيء، ما في مشكلة. مي مي. لك شو طولي بالك؟ اصلا انا ما بعرف كيف سمحت لنفسي اقعد بهيك شراشيح. طولي بالك، حرام عليك، لا تكسري بخاطرهم، شو بك؟ تضرب منك إلهم ان شاء الله، قوموا نقلعوا من المطعم، وسختوا مطعمي. هلا الناس تقرف تفوت على مطعمي بسببكم. خدي بنتك ونقلعوا. لك ليش هيك عم تحكي؟ لك لا تنسي هي اختي، شو بك؟ واذا اختك يعني بدك يعني خرب سمعة المطعم كرمالهم؟ يلا اطلعوا من هون لاشوف. يلا اطلعي اطلعي، يلا اطلعي لبرا، وانتي الحقي يمك كمان. لك طولي بالك، لك ليش هيك عم تعملي فيهم؟ انت لا تتدخل محمد، بي شغلتك. ليكي اختي، خلص انتوا روحوا على البيت، انا المسا بعدي عليكم وبنبرك وبنحكي، ماشي؟ يلا لا تزعلي اختي، خلص روحي.